لا خلينا نرجع لصاحبنا الرومانسي سيف الدين. في اهضم من هيك ارهابي؟ لا ولا احلى من هيك، صاروا كلهم بده يتصوروا معه. شوف ليك ما احلاها المضيفة، عم يتصوروا معه. وبصراحة ليك ما بعرف، بس بتخيل انه سيف الدين ولو ما المضيفة يعني بتخيل انه احلى من مرتك. طيب خد رقمها يا خيي، ما تفلتها من ايدك. بس الصورة الأهم يلي ما شفتوها هاي. أنا وسيف الدين. ايه طب شو اضطر السلطان عادل يتدخل مع السلطات القبرصية لحتى يحل قصة سيف. شو بدك تعمل؟ مشبوط. هلا رح تسألوني كيف حليتها. قلت له كلمتين ودغري اقتنع. بتعرف شو قلت له؟ قلت له اه يا هبيله. دغري اقتنع. ايه حدا بيخطف طيارة كرمال مرة؟ هلا جاوبني حرام، هو جاوبني قال لي ميرسي يا فندم، وحضرتك سيد الجدعان يا استاذ عادل باشا. وبلش يبكي، بلش يبكي وقال لهم تعوا تعوا استلموا الطيارة، هو بدي اياها. مش معقول هيك كمان، دايما دايما ورا كل مصيبة عظيمة في مرة. مزبوط مزبوط، ورا كل مصيبة عظيمة في مرة. مش انا اللي عم بقول هيك، sorry، الرئيس القبرصي. Always there is a woman in the You know what I mean? والله معك حق يا سيادة الرئيس. مزبوط 100%. هاي أحلام، شو بدنا نعمل؟ Always there is a woman.